السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة وصفات وجيلة مع فيديو جديد ووصفة جديدة. كنتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم في تمام الصحة والعافية. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم كيك بالنكهة ديال الحامض والكريمة ديال الحامض. العشاق مذاق الحامض غادي ننصحكم بهذه الكيكة، راها كتجي كتحمق في الهشاشة ديالها اولا في الكريمة ديالها، شيء خيال زعما صراحة. المذاق ديالها روعة روعة. جربوها باش تعرفوا علاش كنهضر. غادي نحاول انني نقسم لكم منها باش هكا تشوفوا كيفاش كيجي القوام ديال الكريمه والقوام ديال الكيك، وكذلك نشهيكم شي شويه باش تزعموا انكم تجربوها. ها هي كيفاش كتجي صراحه. الكيك ديالها هشيش والكريمه ديالها طريه. قبل ما نبداو الفيديو كنقول لكم ما تبخلوش عليا بلايك الفيديو والاشتراك في القناه الا كنتو اول مره كتشوفوا قناتي على اليوتيوب. بسم الله. غادي نحتاج كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر، كاس ديال الحليب، جوج بيضات، قبيصه د الملحه، فاني واحد، جوج خمارات، 250 غرام ديال الدقيق، عندي قشور حامضه محكوكين والنكهه ديال الحامض. اول حاجه غادي ناخذ واحد الاناء غادي نكسر فيه البيض في الكيك دائما خصو يكون بحراره الغرفه باش هكا ينجح معنا الكيك ديالنا. غادي نضيف السكر وغادي نضيف الفاني كذلك ونخلط الكل جيدا بالخلاط الكهربائي. ماشي ضروري انه يكون الخلاط الكهربائي في هذه الوصفه، ممكن تستغناو عليه وديروا غير الخلاط اليدوي. هنا من بعد ما بيض ليا البيض ديالي طلع ليا وضاعف الحجم ديالو، غادي نضيف الكاس ديال الحليب حتى هو خصو يكون بحراره الغرفه. غادي نضيف كاس ديال الزيت. كما العاده الزيت والحليب كنضيفوهم شويه بشويه باش هكا البيض اللي طلعنا ما يعاودش يهبط معانا. هنايا ما نخلطوش بزاف، كنقصوا من السرعه ديال الباتور وكنطربوا غير شي شويه غير كيتخلطوا لينا، يعني كنحبسوا منه التخلاط. غادي نضيف هنايا قشور حامضه محكوكه. غادي نضيف النكهه ديال الحامض اختياريه الا ما كانتش ماشي مشكل. غادي نخلط بالخلاط اليدوي. من بعد غادي نضيف الدقيق. بالنسبه للدقيق قلت لكم 250 غرام هي الكميه اللي كانت عندي في الزلافه. ممكن انها تاخذها معنا كامله الكيك ديالنا وممكن تاخذ اقل. اول حاجه الدقيق خصو يكون مغربل من قبل ونعاودو نغربلوه هكا كتجينا الكيكه ديالنا خفيفه وهشيشه من الداخل. هنايا في المرحله الثانيه ديال الدقيق عاد غادي نضيف الخمارات باش هكا ما ينقصش ليا التفاعل ديالهم في الكيك. غادي نخلط جيدا حتى نتحصل على واحد الخليط املس عاد غادي نضيفه. بالنسبه ل 250 غرام ديال الدقيقه البنات كتجيب لينا 2 كيسان ونص ديال العنبه. هنايا الكيك كنخويه في الوسط ديال المول هكا باش يهبط ليا على الجناب، ما نجيش نخويه في الجناب والوسط فاش نبغي نخوي عليه نلقى يعني الكميه ديال الكيك سالات ليا. ضروري ما انكم تخويو في الوسط باش هكا يهبط لكم الكيك في الجناب. هنايا كنت مسخنه الفران ديالي على حراره متوسطه ودرت فيه الكيك ديالي تقريبا 21 دقيقه. المهم غير تشموا الريحه ديال الكيك في الدار عرفوه طاب. هذا هو الشكل ديالو. قلبته في المول في الصحن اللي غادي نقدم فيه. هنايا عندي بيضه وصفار بيضه، خليت البياض جانبا. ممكن هذا البياض اللي قلعته انا دابا ممكن تكونوا تقلعوه قبل وتزيدوه في الكيك. هنايا عندي 2 حامضات معصورين، 2 معالق ديال لا مايزينا، عندي كاس ونص ديال الحليب، كاس ديال السكر، الدانون ياغورت طبيعي، قشور حامضه وحده، النكهه ديال الحامض، وعندي معلقه ديال الزبده. اول حاجه غادي ناخذ السكر مع صفار بيضه وبيضه كامله، غادي نحركهم شويه غير هكا بالخلاط اليدوي حتى وكان يتجانسوا ليا وبحال اللي الخليط ديالي غادي يبيض. من بعد غادي نضيف نص كاس ديال الحليب وغادي نعبر معكم هنايا الكميه اللي غادي تخرج ليا 2 حامضات. انا عصرت 2 حامضات وخفتهم بشويه ديال الماء. كما كتعرفوا هاد الوقيته الحامض ما كيكونش فيه الماء بزاف بحال الوقت ديالو. غادي نحرك ونزيد كذلك كاس ديال الحليب وغادي نضيف قشور ديال حامضه وكذلك غادي نضيف النكهه ديال الحامض. الا كانت النكهه ديال الحامض ضيفوها، لا ما كانتش راه ماشي مشكل. بالنسبه لنكهه الحامض غير كتعزز لينا الذوق ديال الحامض في هذه الكريمه. هنا غادي نزيد واحد 2 معالق ديال النشا لا اكثر باش هكا الكريمه ديالنا تجي كريميه وما تجيش شاده راسها بحال الفلون. غادي نخلط جيدا وغادي ندوز ندير الكاسرول ديالي فوق العافيه.
دائما العافيه خصها تكون بحراره، يعني بدرجه ديالها تكون خفيفه، باش هكا الكريمه ديالنا ما تلصقش لينا في القاع ديال الكاسرول وما تحرقش لينا. هنايا من بعد ما تقالت كما شفتوا معايا، غادي تبغي غير تطلع يعني غليه وحده، غادي تحيدوها باش هكا يعني كنعرفوا ان الكريمه ديالنا وجدات. منين حيدت الكريمه ديالي من على النار، ضفت ليها معلقه ديال الزبده، وغادي نضيف ليها كذلك ياغورت طبيعي كيزيد انه يعزز هذه الكريمه ويعطيها واحد البنه اللي لذيذه بزاف. بالنسبه للسكر درت كاس ديال السكر، ما غاديش تجي حلوه بزاف هاد الكريمه، انما يعني داك السكر حيت الحامض حامض بزاف، داكشي علاش كاس ديال السكر كيجي هو هذاك مع الحموضه ديال الليمون. غادي نخلي الكريمه ديالي جانبا، وغادي ناخذ الكيك ديالي. غادي ناخذ معلقه ديال الناباج، هذا هو الناباج بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش. الا ما كانش عندكم ماشي مشكل، ديروا غير معلقه ديال المربى ديال المشمش. غادي ناخذ منه معلقه، كيكون شويه هكا قابط راسو. غادي نخدمو غير هنايا في هذه الطاسه حتى تطلق معايا الناباج ويولي لي ليس، يعني نقدر انني نستعملو ندهن به. كما قلت لكم، لما كانش عندكم راه ممكن غير المربى ديال المشمش ندهن به الجوانب بهذه الطريقه قبل ما انني ندير الكريمه. الا ما كنتوش خفافين يعني ديروا هاد العمليه ديال التزيين بالناباج والكوك قبل ما طيبوا الكريمه، باش هكا ما تجمدش لكم الكريمه. ضروري ما انكم تدهنوا كاع الجوانب، باش هكا فاش نديروا الكوك عليه غادي يلصق. من بعد ما كملتها غادي نرشها بالكوك. لا كان الكوك هذاك الغليظ كيجي لذيذ في المذاق ديالو، يعني هذاك المزيت، الكوك المزيت كيجي لذيذ في المذاق ديالو احسن من الكوك الناشف. المهم انا متوفر عندي هذا اللي كيكون ناشف، قضيت به. كما قلت لكم ضروري انكم ديروا هذه العمليه الاول، باش هكا فاش تخويو الكريمه ما يطيحش لكم الكوك في وسط منها. المهم هي الكريمه ديالي راه مازال ما جمداتش، حيت اصلا ما كثرتش فيها لا مايزينا بزاف باش دغيا تعقد. هكا كما قلت لكم كتجي كريميه. وبالنسبه للكريمه راه ما لصقتش ليا نهائيا في الكاسرول. وغير نكملوا نخويو الكريمه ديالنا، نحاولوا اننا نخبطوا داك الطبسيل شويه مع سطح العمل، باش هكا كيستوي لينا الوجه ديال الكريمه ديالنا، وكيجي الوجه ديالها ليس وزوين. هنا درتها في الثلاجه وخليتها بردات. من بعد ما شدت راسها قطعت لي غونديل ديال الحامض بهذا الشكل وقسمتهم على جوج، باش هكا نزين بها الكريمه ديالي بحال يعني فاش كيشوفوا التزيين ديالها كيعرفوا باللي راها مخدومه بالحامض. وكذلك غادي نضيف النعناع، لان النعناع كيتواتى بزاف مع الحامض. غادي نزين به كتزيين بسيط. نتوما لكم حريه الاختيار، زينوها كما بغيتو، ممكن انكم تخليوها غير هكا نتوما وداكشي اللي بغيتو تزينوا به نتوما والرغبه ديالكم. كنتمنى ان هذا الكيك يكون نال الاعجاب ديالكم والاستحسان ديالكم. كنتمنى انكم تجربوه وتردوا عليا في التعاليق كيفاش جاكم الكيك. كنبغي نشكر كاع الناس اللي دخلوا عندي جداد وكيكتبوا لي تعاليق، كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف. وكنتمنى انني نكون عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله، والوصفات اللي قدمت لكم في القناه واللي كنقدم لكم ينالوا الاعجاب ديالكم والاستحسان ديالكم. كنبغي نشكر كذلك كل وحده جربت الوصفه من الوصفات ديالي وجات شكراتني وقالت لي بلي راها نجحات معاها. صراحه صدقوني كتفرحوني بزاف بزاف فاش كتقولوا لي بلي وصفه من وصفاتي نجحات معكم. ما تصدقوش الفرحه اللي كنفرحها. هكا كنعرف بلي انني يعني وصلت واحد الميساج اللي هو زوين، واحد الميساج يعني اللي يعني شرحت لكم الوصفه بكل التفاصيل ديالها ونجحت معكم. كتقول لي يعني راه فرحت بها العائله ديالي، حتى انا بدوري كنفرح. شكرا لكم بزاف بزاف. شكرا على كل وحده خلت لي كلمه طيبه في التعليق، نقول لها شكرا لكم، وكنتمنى لكم كل الخير في حياتكم. الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله، ووصفه جديده باذن الله. مع السلامه، الى فيديو قادم.